ساعة والله ما سهلة، انا كون نعاود نولي للجزائر نحرق ما نحرقش. Ah oui. والله ما نحرق. قولها لهم، قولها لهم. والله نولي للجزائر بعيد الشر، كون نولي باش نعاود نولي نحرق والله ما نحرق. علاش؟ صعيبة صعيبة. صعيبة. صعيبة بزاف، surtout هنا صعيبه، كي تلحق ماهيش تصيب الاورو طايح، تتعب تتعب. الله الله. الحمد لله كي لحقت على خير، وان شاء الله ربي يسلك البيبان ويحلك البيبان ان شاء الله يا رب، ولا مشيتي بنيه تاعك وربي ما يخيبكش. هذا تسمع. كاين صوالح ما نحملوهمش، الذل وشغل واحد الصوالح ما نيش حاب نهضرهم. معليش، ها اللي فهمني بصح تسمى dans ta tête. ولا كانت وحده انتيك و sérieux. Dans ta tête. Ça fait plaisir. الكواغط ومعاك واش دير تروح تزوج تجيبها من البلاد. من الحاجة اللي في راسي الكواغط والهنا. عندي 10 ايام اللي دخلت، ما عنديش بزاف. 10 ايام. 10 ايام، والله 10 ايام درت 20 ساعة بحر. حاب تسقسيك. الله الله الله. والله غير 20 ساعة بحر ودخلت remorquage، الموتور حبس. معليش. وكمل شي واسمهم كوف الروخه سلكونا، راني ميت. دوك نوري لك الفيديو راسك يحبس. معليش اخي، نسقسيك برك، انت اخينا معليش. انت جيت حالك le but نتاعك donc كان في قلبك واش كاين حاب Le but. عصر يعني واش حاب دير في فرنسا؟ واش حبيت ندير؟ ها نيتك صافي، واش حاب دير؟ انت كحارق من البحر للبحر، حارق تسمى راك كيما نقولوا لك suicidé، تسمى suicide، ربي منعك نشنك من الارض، جيت اوروبا، واش حاب دير في اوروبا؟ نقول لك معليش. انا جيت اوروبا عندي un but في راسي، un travail ان شاء الله، un projet شباب وبالك فيها الاوراق ان شاء الله. ان شاء الله. آه. في راسي ان شاء الله يصدق. ان شاء الله هذا ال but نتاعك اللي خممت عليه ونيتك صافي وربي ما يخيبكش. الحمد لله. والله ما يخيبك. دوك انت قلت لك، انا قلت هذا.